Algéroise، واش تعرف طيب في نهار العيد؟ تفضل. نهار ما كاش، انا كيما قالت لك كبده. Light. Light. ديريها light، غير تقطعيها هكذا. انا نعرف نطيبها، خلينا. اي خلاص، واش؟ ما لقيتش واش ندافع عليك شويه. ما تدافعش، ما تدافعش. شويه. او خرج قانون جديد تسمى باش تولي Miss يحيطوك des recettes ولازم تجاوبي عليهم. ياك؟ غير ما على باليش بها هذه. انت ما فهمتيش. صح. خيطتي عصبان ولا؟ ياك. هاي صاي خيطت عصبان. صح اكيد. يشوفوها في les stories. هاي les stories، حكاية كما حكايه، يا ما les stories. 24 heures قريب يخلصوا، فاتت انا قريب ندخلوا deuxième jour. يا ملياس، يا ملياس، كاين ناس دايرين des stories، شايف اللي زعما شغل راهي تقطع وراهي. وهي en vrai يماها مسكينه دارت ولا كذا. انا ما نديرهاش هذه، انا ما نديرهاش. قالت لكم بلي انا خارجه directement عادل. انا يما راهي شاهده.